السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى مشاهدين في الدنيا؟ النهارده هنعمل المكرونة بالصوص الابيض والجبن السوري، طعمها بيبقى تحفة جدا. يلا بينا نشوف ايه خطواتنا وهنبتدي نعمل ازاي. انا هنا حطيت مكرونة بتتسلق اهي زي ما انتم شايفين، ويلا نشوف الصوص هنعمله ازاي. هنا الصوص حطيت معلقة كبيرة من السمنة ومعاها معلقة كبيرة من الزيت. وطبعا هنا مش زي المكرونه بالبشاميل، البشاميل يبقى تقيل، لا احنا عايزين البشاميل ما يبقاش تقيل قوي. ففي المكرونه بالبشاميل لكل كوبايه لبن كبيره عليها معلقتين دقيق، انما هنا هيبقى لكل كوبايه لبن معلقه دقيق كبيره. فانا هنا جبت كيس مكرونه وسلقته وصفيته وغسلتها، وهنا حطيت معلقه الزيت على معلقه الدقيق زي ما انتم شايفين كده، وهبتدي اقلب. تمام، ده كيس مكرونه اللي هو بيبقى 400 جرام مش مكمل نص كيلو. وهنا انا حطيت معلقه سمنه على معلقه زيت زي ما انتم شايفين كده، وادوب تماما اخلي المكونات تدوب. وبعد كده هطفي وابتدي اضيف كوبايه اللبن. يلا بينا نشوف مع بعضينا. وليه هطفي؟ عشان اضيف اللبن وابرجع اولع تاني، عشان اللبن ما يكلكعش معاكي. تمام، زي ما انتم شايفين الدقيق في السمنه والزيت تمام كده، نطفي عليهم. وهضيف اول كوبايه لبن واقلب على البارد. بسم الله، اقلب بسرعه عشان ما يكلكعش معايا. زي ما انتم شايفين كده منتهى الجمال ومش مكلكع وجميل جدا. ابتدي اضيف كمان كوبايه من اللبن، وادي الخليط على النار، خليط البشاميل. يبقى قلنا معانا كيس مكرونه يعني 400 جرام مش مكمل النص كيلو، ومعانا معلقه سمنه كبيره ومعلقه زيت. اللي حابه تحط زبده تحط زي ما انتم شايفين. ومعانا كوبايتين لبن كبار، ولكل كوبايه لبن معلقه واحده بس من الدقيق. لان احنا يا جماعه هنيجي نحط الجبن السوري المشلله والقشقوان، طبعا هتتقل في القوام وهتمسك وهتخلي الخليط متماسك وتمسك في المكرونه، فمش عايزين البشاميل يبقى تقيل قوي. ممكن تستبدلي الجبن ديت بجبنه رومي مبشوره او جبنه موتزاريلا. الجبنه رومي ليها طعم جميل جدا، الجبنه الموتزاريلا مجرد مطه بس. واللي حابه برضو تشوح فلفل اخضر وتحطه كمان مع المكرونه بيبقى طعمه جميل جدا. المكونات بتتقل معانا زي ما انتم شايفين. وهنحط بهاراتنا. هحط معايا معلقه من الملح زي ما انتم شايفين كده، كمان نص معلقه. وهحط فلفل اسمر زي ما انتم شايفين كده، فلفل اسمر جميل جدا زي ما انتم شايفين. وهحط فلفل بابريكا، ادي معايا معلقه صغيره من الفلفل البابريكا زي ما انتم شايفين. والقوام بيبتدي يتقل معانا. نقلب بهاراتنا زي ما انتم شايفين. واو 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 بجد تحفة تحفة يا جماعة. والقوام تقل معانا واستوى كويس، خد في البهارات. هنبتدي نجيب المكرونة بتاعتنا. حطيت المكرونة هنا في الصوص زي ما انتم شايفين، تحفة قوي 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 قوي، منتهى الجمال. طبعا زي ما قلت لكم، اللي حابب يحط لها فلفل بيبقى جميل فيها. تشوحي قرن فلفل بس انا عشان مش هطول عليكم، وتحطيه معاها يتسبك. شايفين الخليط عامل ازاي؟ ومنتهى الجمال يا جماعه، ما يكونش تقيل قوي. لسه هنحط الجبن وهتمسك اكتر من كده. شفتوا مكرونه بالصوص الابيض؟ يلا بينا نجيب الجبن ونشوف هنعمل ايه. انا كده طفيت على المكرونه يا حبايبي، هبتدي اضيف لها الجبنه وهي سخنه زي ما انتم شايفين، مشلله والقشقوان. اللي عايزه تحط موتزاريلا حطي، اللي عايزه تحط رومي حطي. جبن السوري انا بحب طعمها قوي. لو مش موجوده يعني بجيب جبنه رومي وبحط، مفيش مشكله خالص يعني. زي ما انتم شايفين كده تحفه تحفه تشكيله الجبن دي. احط معاكم حبه قشقوان كمان.
منتهى الجمال كده. ومش هولع النار تاني يا حبايبي، عشان يعني الجبن اساسا هتخليها تمسك، فلو ولعت عليها النار هتمسك قوي وهتبقى ملزقه قوي. انا عايزاها تبقى بتمط كده، بصوا، تمط كده وفي نفس الوقت سايله، مش جامده قوي زي المكرونه بالبشاميل. تبقى زي الصوص كده طري بالمكرونه والجبن زي ما انتم شايفين. واو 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 بجد واو. شايفين الجبن بتسيح وبتمط ازاي؟ الجبنه المشلله بتسيح وتمط. الجبنه المشلله دي تحفه تحفه. عايزه اوريكم المط. واو اهو، شايفين حبايبي؟ شايفين؟ ويلا بينا نغرفها ونشوف مع بعض. وكده يا جماعه هنغرف المكرونه. شايفين الجبنه؟ شايفين؟ مش عارفه انتوا شايفين ولا ايه؟ بسم الله، حاجه بسم الله ما شاء الله. جبنه واو واو. ويلا اغرفها وارجع لكم. ودي المكرونه بعد ما غرفتها، تحفه. ما حبيتش ازوقها باي حاجه من حلاوتها والمطه اللي فيها زي ما انتم شايفين كده. بجد بجد فظيع. شوفوا طريه ازاي، في نفس الوقت الصوص مش معجن المكرونه زي ما انتم شايفين كده، والجبن بتمط فيها. يبقى يا حبايبي يا حلوين، لما نيجي نحط الجبن ما نحطهاش مع المكرونه وهي بتاخد في الصوص والملح والحاجات دي، بنحطها بعد ما نطفي ونقلب تقليبه بسيطه. الجبن هي بتسيح لوحدها زي ما انتم شايفين. روعه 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 روعه، وطعمها يجنن. واو واو يا احلى مشاهدين. يا رب تكون الوصفه عجبتكم ويا ريت شير ولايك واشتراك في القناه وسبسكرايب، ويا ريت تتابعوني لان في مفاجآت جديده الفتره الجايه. وان شاء الله يا رب ربنا يقويني كده معاكم ونعمل تفريزات رمضان. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. وان شاء الله قريب هنعمل تورته عيد الام ان شاء الله. ربنا يا رب يحفظ كل الأمهات ويرحم أمي وكل الأمهات الميتين، وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.